انا فوق حلم الطيف، اني فوق السطح حاطه شلب، بعد بجتني ذيك المرة المقبعه اللي ما طالع منها كلها سواد، قالت عوف الشلب، وين تردين؟ قلت لها فلوس ما عندي، وجان الطبق ودي اطبخ، والله وحق وشك وحق هاي صورة الحسين، قلت لها ودي اطبخ وانا فلوس ما عندي. قالت شنو تردين؟ قلت لها ابيع الشلب. قالت هذا الشلب مو شلك، هذا الشلب النا، مده النا. قلت لها انا راح اعوف الحسينية، ما عندي اقعد، راح اعوف الحسينية وامشي لاهلي، اقعد ويا اهلي. اشوف مواقف ما صايرة، يعني بالليل اقول انا باكر لا بيض لا جبن لا دجاج عندي، لا تجي السيارة وتذب الطحين وتذب الدجاج وتذب السمك، ما اعرف شنو الاشكال اللي تجي بها السيارات وتذبها. ماي هنا اجي محطوط، بيض اجي محطوط، جبان اجيها محطوطة من الحسين، يهدي الناس وتجيبها. ما شاء الله. يا بعد امك يا بس خدم، اموت خل اموت، احيا خل احيا، ما اقدر. الله.